السلام عليكم خوتي بناتي حباباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين بخير؟ مزيان. نبغي كلشي يكون بخير ان شاء الله يا ربي، وليداتكم صحيحه وكلشي يكون بخير. اليوم ان شاء الله غادي نعطيكم واحد الفكرة على الشيبة باش تبقى اللي كيشريها اللي كيتقدى مرة في السيمانة تبقى ليه طرية بلا ثلاجه بلا تكماس بلا والو، تبقى ليه طرية. واحد الطريقة عجيبة كتصبر حتى تسالى ما تخسر ما والو. بعدا غادي نبداو ان شاء الله. غادي نشدو غنقيوها. هادو انا هنا نقيتهم هادو. نتمنى من الله من الاعجاب ديالكم. غادي نشدو نحيدو لها هاد الوسخ هذا، هكا كنديرو كيما هكا، كنخليو لها السيقان هكا هادو باينين. اي حاجة ميته كنحيدوها منها. الشيبة، ولكن انا ما عرفتش شي دولة اخرى شنو كيقولوا. المهم الشيبة كنديروها في الشاي اتاي، كنديروها بحال هكا. انا ما عرفتش انا في مصر ولا العراق ولا شنو كيقولوا ليها. المهم حنا عندنا في المغرب كنقولوا لها الشيبة، كتكون غير فوقيته ديال البرد. المزايا ديالها عجيبة وزوينه، زوينة للبارد وكتسخن. هي كنقيوها بحال هكا من هذيك الشوائب الزايدة وداكشي، كنخليوها سيقانها بحال هكا. حتى هادو الصغيورين كنحيدوهم، ما كنضيعو حتى شي حاجة فيها بحال هكا. دابا هادي راه هادي سيمانه ليها، هانتوما كتشوفوا سيمانه ليها باش انا مصيداها. سيمانه شريتها حتى غتسالى على خاطري، يعني راه باقي من هنايا خضرة. كل مرة كان اللي بغى يطيب اتاي وكتصلح حوايج اخرين ان شاء الله دابا ننزلهم. كتطفقي شوية، كتقطعي واحد شوية منها وكديري ليه بحال بعض العريشات هادو بحال هكا، كنديروهم بحال هكا وكنديروهم في الشاي. ها السيقان ديالها كيبقاو. دابا هادي ليها سيمانه، ها السيقان ديالها كيف كيرجعوا. هادشي هادي اللي باقا جديدة، هادي اللي باقا جديدة باقي ما درت لها حتى حاجة. وهادو كيفاش رجعوا، يعني سيمانه وهما في الماء كيفاش رجعوا باش خلاو لينا هادي خضرة. هادي كتبقى خضرة في اللون ديالها يعني حتى كتكمل. شنو هو الطريقة اللي باش غادي ندير لها انايا؟ انت كتشوفي كيفاش رجعوا السيقان ديالها، وهادو اللي جداد كيفاش باقيين دايرين. هي غنردها لهنايا الطريقة ديال باش كنصايبوها. دابا غادي نجيب انا هاد فاش ما كنقرا، المهم تكون ديال الزاج، يا قرعه يا vase يا كاس كبير يا، المهم انا عندي هادي ديال ال confiture يعني مزيانه. هاد القرعة هادي شنو ندير ال confiture كتخوى وكنستغلوها. دابا غادي نشدها، غادي كيف قلنا حنا نقيناها ما خلينا فيها حتى شي حاجة. غادي غنكبو فيها الماء طايب، فتح لينا الماء طايب. هذا راه غليان، الماء طايب، الماء سخون. كنشدو القرعة هكا كنديرو واحد النص ونبقاو نديروها بحال هكا كأننا غنستفو شي vase ديال الورد. وفعلا هي كتجي بحال ال vase ديال الورد، نحطوها في الكوزينة بحال شي vase ديال الورد. غادي نقسموها من هنا باش ما تجيناش هكا طويلة. فعلا راه كتجي بحال ال vase ديال الورد، بحال اللي داير شي vase ديال الورد في الكوزينة، منه منظر منه. هادو تا هما غنزيدوهم بحال هكا، كتبقى في الماء سخون. الا شفنا ديك الماء في وسط السيمانة، شفنا ديك الماء دبال عليها ولا هبطوا الوسخ ولا وتوسخوا داكشي، نقدروا نبدلوه. ما بقات كيما هكا ما توسخ ما والو، نخليوه. بغيتو تعاودوها في وسط السيمانة تعاودوها، ديروا تحيدوها ديال الماء وتكبوا فيها ماء سخون، الماء اخر غليان حد النص كيما هكا، ما يجيوش العراش ديالها في الماء، غير السيقان ديالها اللي يجيو في الماء بحال هكا. وصدقوني كتبقى خضرة منعنعه بحال هكا، بحال هكا المنظر ديالها، وكتحط فوق ال potager. نحيدو كاع الصوريه انا خليت فيها هنايا، نحطوها هكا فوق ال potager ولا فوق حدا البوطه ولا، المهم تحيد تكحز من العافية، ما نحطوهاش حدا العافية، ما نقربوهاش حدا العافية، وتبقى بحال هكا. منه vase في الكوزينة مزيان، منه كيبقى مزيان حتى دوز سيمانه، حتى تكمل، ما غاديش ما تخسر ما والو حتى تكمل. شي هادي دوزات السيمانة كيف رجعت وباقا من هنايا نقضي بها باقي. دابا هذه هي بقات غتبقى لنا جديدة كما هكا. ونتمنى من الله هذه الفكرة تنال الاعجاب ديالكم وتطبقوها وديروها، وبالصحه والراحة ان شاء الله، ونتلاقاو في شي حويجه اخرى ان شاء الله.